السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلبة طلاب Primary 6. أهلا وسهلا بكم. Today inshallah we'll start revision on the curriculum that we took it on this year. We'll start in this revision part 1 with you Mr. Mohamed El-Nady. يلا بينا نكون جاهزين. هنلاقي الشيت موجود تحت في الوصف. نطبع الشيت بتاعنا عشان خاطر نبدأ نحل سوا. questions ديت مهمة جدا جدا جدا، بتيجي منها question كتير جدا في الامتحانات بتاعتنا، فمهتمين بيها ولازم نهتم بيها كويس. ويلا بينا هنبدأ. The first question choose the correct answer. question ده يا ولاد مهم جدا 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 في الإكزام، لازم يجي لنا في الامتحان بتاعنا التشوز، بيجي لنا منهم ممكن 5 points أو 6 points في الامتحانات، وده مهم جدا تدرب عليهم. فأنا جمعت لك في البارت 1 هنا questions كلها اللي ممكن تجي لك في choose the correct answer. يلا بينا question number 1. The first term in the ratio 3 over 5 is. خلي بالك احنا لما خدنا موضوع الريشيو اتفقنا ان الريشيو دوت عنده 2 term، في الفيرست term اللي هو النمبر اب اللي هو 3، والسكند term اللي هي الايه ال 5. طيب بالمره نفتكر ان الريشيو عندنا قلنا هنا اللي فوق الفيرست term والتاني بيكون السكند term، وممكن الفيرست term نكتبه كده وهنا بيكون السكند. كمان معلومة تانية لازم تكون عارفها كويس، ان الفيرست دوت ليه نيم تاني ممكن يسألني عنه، اسمه antecedent، والسكند تيرم عندنا بنسميه كمان اسم جديد اسمه consequent. مهم جدا تعرف النيمز ديت عشان لو سألك على اي واحد فيهم تبقى انت عارف الانتسيدنت هو الفيرست تيرم عندنا، والكونسيكونت يعني السكند تيرم. Question number 2. The ratio between the two numbers is 6 to 9. واتدربنا يا ولاد على الكويستشنز دوت كتير. لما يكون عندي 6 to 9 كل اللي بنعمل هنا وهنا divided كام؟ 3. ف 6 divided 3 equals 2 و 9 divided 3 equals 3. أو لو دخلناه مع كالكوليتر وعملنا 6 over 9 كالكوليتر هتطلع لنا الانسر 2 to 3 اللي هي طلعها لنا 2 over 3. Question number 3. The ratio between the two numbers 1.6 and 1.8. ممكن نحلها بالستبس العادية خالص، ان احنا كنا بنيجي نقول في الديسيمال بوينت نعمل لها باي 10 عشان نطلع البوينت بره، فيبقى النمبرز عندنا 16 to 18، وبعدين نبدأ نعمل لهم يا مستر divided 2. 16 divided 2 equals 8 and 18 divided 2 equals 9. يطلع معانا الانسر 8 to 9. لو حابين نتأكد ممكن نروح على الكالكوليتر في البوتن اوف ذا فراكشن، نكتب هنا فوق 1.6 وتحتها نكتب 1.8 وندوس على الايكوال، هتطلع لي على طول الانسرز اللي هو ايه 8 to 9. Question number 4. لو معانا 5 pounds and 350 piasters. يلا نفتكر اليونتس اللي كنا خدناها قبل كده. اليونتس مهمة جدا جدا ترجع نعمل لها ريفيجن ونفتكر كويس اليونتس ديت. الباوند عندنا يا مستر والبياستر، الباوند لوحده فيه 100 بياستر، الباوند فيه كام 100 بياسترز، فيبقى عندي النمبر هنا 500 to 350. then we make cancel 0 with 0 وبعدين نعمل لهم divided 5. 50 divided 5 equals 10 and 35 divided 5 equals 7، فيطلع معانا الانسرز 10 to 7. question number 5 وده بيتكرر كتير جدا في الامتحانات، اللي هو 2 over 3 2 3 and 1 over 3. حبينا نحل الكويستشن دوت بنعمل ايه؟ لو فاكرين يا اصحابي كنا بنقول ان change a mixed number into a fraction by making multiply plus. فيكون معانا الفراكشن 2 over 3 as the same and 3 by 3 equals 9 plus 1 equals 10, so it will be 10 over 3. كنا بنقول يا مستر ان 3 هنا وهنا at the same، ممكن نعمل لهم cancel ونكتب مكانهم 1، وساعتها بنقول ان 1 by 2 equals 2 و 1 by 10 equals 10. يلا بينا نعمل لهم simplify divided 2 هنا وهنا، يطلع معانا الانسرز 1 2 5. يبقى خلي بالك كل اللي انا عملته فيه ان انا بس عملت له simplest form، ظبطنا الميكس نمبر وخليناه ايه fraction.
Question number 6. The ratio between the side lengths of a square and its perimeter. خلي بالكم حبايبي question number 6 و number 7 it's very very important. question مهمة جدا بتجيلنا كتير في الاكزام وللأسف كتير مننا بيغلط فيها عشان مش مركز. لما اتكلم معاك عن السكوير وانت عارف ان السكوير عنده 4 sides، فلما اقول لك هات الريشيو between its side and its perimeter على طول تقول لي ان الريشيو بتاعتها هي كام؟ 1 to 4، لان البريمتر عندنا بيتكلم ان هو بيجيب السم for the 4 sides. لكن حبايبي لو بدأنا بالبريمتر الاول to side، طب بدأنا بالبريمتر الاول للسايد ساعتها هنعكسها ونقول 4 to 1. Question number 7. The ratio between the side lengths of an equilateral triangle and its perimeter. برضو هنا عايزين السايد الأول وبعدين البريمتر. فلو السايد in the first هيبدأ بال 1 2 3، يبقى الأنسر عندنا 1 2 3. كان ممكن نخليها 3 to 1 لو بدأ بالبريمتر الأول. Question number 8. If A to B equals 2 to 3 and B to C equals 3 to 5, then A to C equals what؟ بص يا حبايبي تعالوا نتفق معاكم على اتفاق. لو لقيت ان البي هنا وهنا زي بعض بنفس النمبرز بتاعتهم، يعني هنا البي عندنا 3 والبي الاولانيه هنا برضو زيها 3، ساعتها على طول هتقول لي ان ال A to C هتبقى عندك ال A ب 2 وال C تطلع بكام؟ ب 5. اوكي؟ طيب ده يا مستر ان كيس ان انا عندي البي زي بعض. طب لو كانت مختلفة عن بعض يا مستر هنعمل ايه؟ قال لي تعالى نشوفها بكويستشن نمبر 9. مختلفين عن بعض قال لك ال A to B 2 to 3، بروح كاتبين كده يا حبايبي ادي ال A to B to C، ونعمل هنا 2 to 3. تعالى نعملها هنا في مكان فاضي احسن عشان خاطر نعرف نشتغل فيها كويس. اهو ادي هنا A to B to C. ال A to B هنا 2 وهنا كام؟ 3. طب وال B to C كام يا مستر؟ قال لي 6 to 7. اجي في السكند لاين يا ولاد في اللاين اللي بعده نعمل under 3 هنا 6 وهنا نعمل ال A ال 7. وبعدين يا مستر الميثود عندنا الجميله ان انا بعمل ريكتانجل على الكومبليت نمبرز اللي هم النمبر اللي كاملين عندنا ونكمل بيهم ال A الامتي سبيس. ناخد ال 3 هنا وننزلها ونجيب ال 6 هنا الناحيه الثانيه نجيبها الناحيه دي. وبعدين نبدأ نعمل لهم multiply. 2 by 6 equals 12. 3 by 6 equals 18. وبعدين 3 by 7 equals 21. يجي واحد شاطر يقول لي يا مستر بعد كده اقدر اعمل لها divided by 3 تبقى 12 divided 3 equals 4. 18 divided 3 تطلع معانا 6 و 21 divided 3 equals 7. ونروح نشوف طلبه هو عاوز A to C، يعني عاوز ياخد ال A اللي هي ال 4 وال C اللي هي ال 7، وكده بسهولة وصلنا للأنسرز. يبقى تاني خلي بالك نمبر 8 ونمبر 9 خلي بالك الفرق بينهم. طب يا مستر 8 ممكن نحلها بنفس الطريقة دي؟ لو حلناها بنفس الطريقة هنوصل لنفس الأنسر اللي هو ال A ال 2 to 5. يلا بينا question number 10 بيقول لي A B C D is a square then the ratio between AB and CD. فبقول له طيب عشان اجيب الريشيو ما بينهم بسأله الاول هو يا ترى السكوير السايدز بتاعته are equal or different؟ قال لي لا كلهم equal لبعض. كلهم equal قال لي يعني لو ده 1 ده هيكون 1 زيه، قال لي لو 2 هيكون 2، لو 3 هيكون 3. وده معناه ان هما طالما the same number يبقى الريشيو عندنا هتكون 1 to 1. Question number 11. 3000 جرام and 8 كيلو جرام. اليونتس عندنا بنعمل ايه حبايبي؟ برافو عليكم، بنعمل change greatest into smallest او ال smallest into greatest زي ما تحب. فيجي واحد يقول لي بص يا مستر انا اقدر اغير الجرام للكيلو جرام، نعمل لها divided 1000. وديفايدد 1000 معناه ان احنا هنعمل كانسل ال 3 0، فده هيكون 3 كيلو جرام و8 كيلو جرام، فيطلع معانا الانسر 3 to 8. واحد تاني شاطر يقول لا انا ممكن اعمل الكيلو جرام اللي اخليها زي الجرام نزود لها 3 zeros بس في الاخر برضو هنعمل كانسل للزيرو ويطلع معانا الانسر 3 to 8. Question number 12. A car covers 240 kilometers in 3 hours. Then the car speed is how many kilometer per hour?
طيب الكويستشن ده يا مستر اللي هو الكار سبيد ده بيتكلم عن ايه؟ عن الريت. لو فاكرين كنا الريت كنا بنقول ان الريت is a ratio but with a different types. اوكي، فكل اللي كنا بنعمله كنا بنقول خلاص هنعمل ال 240 divided by 3. So the answer will be 80 kilometer per hour. Question number 13. The ratio between 12 carats and 1.25 فدان. وعشان اقدر اعمل الكويستشن دوت، ها يا حبايبي حلوين، مين شاطر يقول لي الفدان اقدر اغيره للكرات ولا ما اقدرش يا مستر؟ قال لي الفدان عندنا فيه 24 كرات. اوكي، فقال لي خلاص يبقى هناخد الفدان ديت نعمل لها باي 24 ونبدا نشتغل الريشيو عادي خالص. ده 12 1.25 باي 24 تطلع معانا equal 30. وبعدين نبدا نعمل السمبليفاي divided 6. هنا هتكون 2 وهنا هتكون 5. يبقى الانسر عندنا equals 2 to 5. يبقى تيك كير، لازم الاول تظبط الايه اليونتس بتاعتك. اوكي، the next one معانا day و hour and day. طب الدي والاور يا مستر نعمل فيهم ايه؟ اقول له مين اكبر الدي ولا الاور؟ يقول لا الدي طبعا. طب الدي فيه هاو ماني اورز؟ قال لي 24. اوكي، سو هنيجي على الدي نعمل هنا باي 24 وهنيجي على الدي هنا كمان نعمل لها ايه؟ باي 24. اوكي، طيب ال 8 باي 24 يطلعوا معانا هنا 3. يبقى 3 hours وهنا 6 hours. طب والهاف داي هاو ماني 24؟ قال لي يبقى هاف داي ايكوال هاو ماني اور؟ يبقى هاف ال 24 اتس 12. وبعدين ممكن نعمل لهم ديفايد 3 يا مستر، يطلع هنا 1 وهنا 2 وهنا 4. وادي الانسر عندنا 1 to 2 to 4. ساعات حبايبي ممكن تلاقي في الكويستشن بتاع اللي تشوز يروح هو كاتب لك ال1 هنا وهو عاوز بقيه النمبرز، ولا يهمك خلي ال1 دي زي ما هي. انت ابدا اعمل الستبس بتاعتك الطبيعيه وبعد ما تطلع الانسر هتلاقي ال1 فعلا موجود اول واحد فيهم. Question number 15. Question number 15 هنا حبايبي بيتكلم عن الكونسيكوينت نمبر. طب وايه هو الكونسيكوينت يا مستر هنا؟ الكونسيكوينت اللي هو السكند نمبر. فاكرين في اول الفيديو قلنا ان الفيرست هو الانتيسيدنت والسكند هو الكونسيكوينت. اوكي، question number 13. the ratio between 18 month and 2 years. كل ده انا بعمل لك ريفيجن على اليونتس. لو في حاجه منها ما كنتش حافظها يلا على طول بيبر بتاعتك وسجل النوتس دي بره. اللي احنا قلناه كله ان الدي مثلا في 24 اور، الكيلوجرام فيه 1000 جرام، الفيدان فيها 24 كيرات عشان كتير من اصحابي بينسوها، وطبعا الكيرات فيها كمان 24 سهم. هنا عندنا اليير والمانث. اليير فيه 12 مانث، برافو عليكم. يبقى لو عملنا لها باي 12 يبقى هنا تكون 18 وهنا هتكون 24. ممكن اعمل لهم divided 6. So it will be here 3 and the other number will be 4. So the answer will be 3 to 4. The next question number 17. ممكن قبل ما نبدأ نمبر 17 لو لسه ما عملتش لايك للفيديو يا ريت تعملوا لايك عشان يوصل لأكبر قدر من أصحابك اللي ممكن هم كمان يشوفوا الفيديو دوت. اوكي، question number 17. How can we solve it؟ ها يا أصحابي فاكرين؟ قال لي يا مستر لما يكون عندنا two fractions كده اهو وعاوزين نطلع الانسر كنا بنعمل cross multiplication. فكنا بنقول إن 7 by 5 equals 35 and 2 by 2 equals 4. طب نقدر نعمل لهم simplify يا مستر؟ يقول لي لا. اقول له خلاص يبقى الانسر as the same. question اللي بعده. A car consumes 20 liters of petrol to cover 250 kilometer. Then the rate consumption of the car. عاوز يعرف الريت. اقول له طيب عاوز مين الاول اني يونت؟ قال لي اللتر 2 كيلومتر. يبقى نعمل ال 20 divided 250 وتروح على طول للكالكوليتر تعمل لها divided يطلع معاك الانسر 0.08 liter per kilometer. Question number 19. If the ratio among the measurements of the angles of a triangle is 2 to 3 to 4. حبيبي عشان خاطر الكويستشن دوت علم عليه راجعه كويس تاني ليله الامتحان. مهم جدا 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 الكويستشن دوت. طبعا انت معاك الشيت بتاعك وبتحل معايا. علم الكويستشن ده عشان بننساه.
لما اجي اتكلم معاك عن الميجرمنت اوف انجلز اوف تراينجل، خليك فاكر ان الانجلز اوف تراينجل الصم ليهم بكام؟ ب 180. يبقى لما تيجي تعمل الكويشن دوت هتقول لي 2 to 3 to 4، وهو عاوز يجيب السمولست تقول له طيب السم اوف انجلز نعمل لهم سم يطلعوا معانا ب 9، واندر 8 نكتب 180. 180 دي يا مستر حضرتك جبتها منين؟ from my mind، جبتها من مخي. خلي بالك لان انا حافظ ان السم اوف انجلز اوف تراينجل اللي هي الانتيريور از 180. ومن هنا انت عاوز تجيب السمولست زي ما اتعودنا طول السنه ان انا كنت بعمل 2 by 180 divided by 9. طلع الانسر عندنا، يطلع معانا الانسر equal كام؟ قال لي 40. The next one, question number 20. The ratio between the number of boys and the number of girls. يبقى انا عندي boy وجيرل، الريشيو ما بينهم كام يا مستر؟ 6 to 5. ادي هنا 6 وادي هنا الايه؟ 5. يلا بينا نكمل كلامنا. If the number of boys is 180 يبقى under boys نكتب الايه؟ 180. يلا then the number of girls equals what؟ قول له يبقى نعمل 180 by 5 divided by 6. يطلع معانا number of girls equals 150. اوكي، يبقى خلي بالك read the question well، اكتب تحت كل حاجة النمبرز بتاعتها. Question number 21. If 2 over 3 equals x over 9 then x equals what؟ فاكرين حبايبي كنا بنقول ان احنا هنعمل 2 by 9 divided by 3، كنا بنعمل cross multiplication. Okay, so 2 by 9 equal 18 divided 3 equals 6. Question number 22. If the number 4, x, 12 and 18 are proportional. Proportional لو احنا فاكرين كنا بنقول ان ال 4 over x equals 12 over 18. ويلا بينا نروح نجيب الاكس. نجيب الاكس ازاي يا مستر؟ قال لي we will do 4 by 18 divided by 12. يبقى خدنا الاكستريمز والمينز، عملنا multiplying الاكستريمز اللي هم ال 4 by 18 divided by 12. طيب ونروح نطلع المستر الانسر عندنا، هيطلع معانا الانسر equals 6. Question number 23. The percentage percentage is a ratio. Its second term is 100. ده definition مهم جدا نعرفه. The percentage is a ratio. Its second term is a 100. Question number 24. لو عنا مستر 4 over 5 as a fraction وحابين نخليها percentage، نعمل لها ايه يا مستر؟ مستر محمد قال لنا قبل كده لو انت عندك اي fraction او اي decimal وعاوز تحوله لpercentage، كل اللي بتعمله ان انت تعمل لها باي 100. تعمل لها ايه؟ باي 100. يطلع معاك الانسر equals 80. طب يلا اللي بعده. 1 minus 25% equal how many percent؟ خلي بالك حبيبي ده percent وده ايه؟ percent. البيرسنت والبيرسنت يبقى لازم ال1 دي كمان تكون بالايه؟ بالبيرسنت. وكلنا عارفين ان ال1 equals 100%. يبقى ال 100% minus 25% تطلع معانا 75%. Question number 26. In a class, the percentage of a girls in a 46% from the total number of pupils. Then the percentage of boys equals what؟ حبايبي قلت قبل كده وانا بشرح question بتاع البرسنتيج، قلنا اي حاجات بتكمل بعض الصم بتاعهم بايه؟ ب 100%. الصم ليهم كام؟ ب 100%. فلما يكون عندي كلاس اكيد في بويز وجيرلز. البويز والجيرلز لو الجيرلز بس 46% يبقى يا ترى البويز كام؟ قال لي يبقى هنعمل ال 100% minus 46%. برافو عليكم، هيطلعوا معانا 54. طيب اللي بعده.
If the drawing scale is A, then this expression is minimization. minimization يا ولاد يعني بنصغر minimization. طالما بنصغر يعني smaller than 1. smaller than ايه؟ 1. طيب لكن لو greater than 1 يا مستر هنسميها ايه؟ برافو عليكم، هنسميها يا اما enlargement او ليها اسم تاني اسمه magnification. magnification. مهم جدا النوتس دي تكتبها عندك. وكلمة minimization هي كمان ليها meaning تاني اسمه reduction. يبقى لو شفنا reduction او minimization معناها احنا بنصغر الحاجة. smaller than 1 بنصغر زي ايه؟ زي الماب مثلا، زي الفوتو بتاعتك، اوكي. لكن greater than 1 يكون الدروينج سكيل عندنا greater than 1 نعمل enlargement. فاكرين لما كنا بنقول على الايه؟ على الانسكت مثلا نعملها greater than 1 يدينا enlargement or magnification. Question number 28. The numbers 1, 2, 6 and what are proportional. طب proportional يا مستر عشان يكونوا proportional يبقى انا عاوز اجيب الفورث number. نقول 1 over 2 equals 6 over number. How can we find this number? So we'll do the cross multiplication. 2 by 6 divided 1. So 2 by 6 over 1. This is mean product of means divided by number 1. So it will be 12. Okay, the next one, question number 29. 20% of 500 equals what? 20% يا مستر يعني هي 20 over 100. Of means that we will do multiplied by 500. So we'll cancel 2 zeros with 2 zeros. So it will be 100. So the 20% of 500 equals 100. Number 30. If 20% of a number 20% of a number مش عارف اسمه ايه equals 80 يبقى يا ترى النمبر دوت كام؟ طيب نعمل ايه يا مستر؟ قال لي كل اللي انا هعمله ان انا هعمل ال 80 ديت divided 20 over 100. يبقى نعمل ال 80 divided by 20 over 100. يطلع معانا يا مستر الانسر equals 400. Question number 31. If the price of some goods is 256 and the price became 192 during the discount, then the percentage of the discount equals what? فاكرين حبايبي لما كنا بنيجي نقول الكويشن للديسكاونت كان في before وفي after discount، كنا بنعمل له تيبل ظريف كده اهو. اوكي طيب وبنعمل ايه يا مستر؟ كنا بنكتب هنا 256 before وهنا 192 after، وبعدين كنا بنعمل لهم minus عشان اجيب النمبر الديسكاونت حصل معانا كام. فلو عملنا 256 minus 192 يطلع معانا 64. طيب ودلوقتي عاوزين نجيب الايه البرسنتيج للديسكاونت، يبقى كل اللي انا هعمله 64 by 100% divided by 256. يبقى 64 by 100 divided by 256 يطلع معانا الانسر equals 25%. 25%. Okay. 32. A man distributes 200 pounds between two persons in the ratio 2 to 3. يبقى معانا 2 person يا ولاد، الفيرست والسكند او A to B، الريشيو اللي ما بينهم 2 to 3. واجي اقول له يا ترى الماني دي هتاخد الفيرست بس ولا للسكند بس ولا هما الاثنين؟ قال لي لا طبعا الراجل هيوزعها عليهم هما الاثنين. قلت له خلاص يبقى نعمل هنا sum ونعمل لهم بلس، يبقى 2 plus 3 equals 5 and under it we write 200. طب انت طالب مني نجيب مين؟ قال انا عاوز اجيب الفيرست بس، فاقول له طيب يبقى 200 by 2 divided 5. 200 by 2 divided 5. قال لي يبقى الفيرست هياخد منهم بس 80 pounds. Question number 33. A trader sold some goods by losing percentage
20%. losing يعني خسر. Then the percentage of the selling price. يبقى لو انا عندي يا مستر الكوست برايس عندنا 100% وهو خسر منهم 20%، يبقى طبيعي انا بعمل ماينس عشان اجيب السيلينج برايس، لان السيلينج برايس كده فيه خساره، فيطلع معايا الانسر 80%. لكن لو كان يا ولاد قال لي بدل اللوسنج دي كتب لي بروفيت، ساعتها كنا هنعمل بلس. اوكي؟ طيب question number 34. 20% of a number equals how many percent of half the same number؟ لو هنا 20 هو عاوز يجيب equal كام من الهاف، اروح انا اعمل لها الدبل، يعني نجيبها ايه؟ بدل 20 تبقى 40. اوكي؟ طب لو كانت هنا يا مستر 30% of a number equals how many percent of half the same number، كده كنت اقول له ايه؟ 60. اوكي؟ يبقى انا بعمل الحاجه والايه؟ والopposite ليها اللي هو الدبل للنمبر. Question number 35. ماله يا مستر؟ قال لي اهو. A merchant sold goods with profit 15%. If the cost price 20,000 pounds and the selling price equals what؟ كل اللي بنعمله حبايبي ان انا كنت بعمل التيبل بتاعنا الجميل، ادي الكوست وادي البروفيت وادي السيلينج برايس، ونبدا ننزل كل واحد منهم في مكانه. كنا بنقول هنا ال 100% down، ال 15% it's here، الكوست برايس 20,000 وهو عاوز يجيب السيلينج برايس. يبقى اول حاجه عشان اعرف اجيب السيلينج نعمل بلس للنمبر ال 100 بلس 15. طب ليه يا مستر عملنا لهم بلس؟ عشان خاطر ده بروفيت، والبروفيت بيكبر النمبر. وبعدين كنا بنعمل الاكس كروس مالتيبليكيشن، فكنا نقول ال 20,000 by 115 divided by 100، وبعدين نكنسل ال 2 zeros ونطلع الانسرز عندنا 2 by 115، يطلع معانا الانسر equal 2 3 and 3 zeros. وفعلا كده كسب، كان معاه 20,000 زائد النمبر بقى معاه 23,000. Next one. If x over 5 equal 40%، لو سمحت ممكن تغير الشكل ده وتخليه equal 40 over 100. ما يضايقكش خالص، احنا اتفقنا ان ال 40% هي ايه؟ ال 40 over 100. طب لو حبينا نجيب الاكس نعمل ايه يا مستر؟ كروس مالتيبليكيشن، يعني 5 by 40 over 100. اوكي يا ولاد؟ طيب كنسل، 5 by 4 equal 20، so the answer will be 2. Question number 37. If the real length 6 meter and the drawing length is 6 centimeter, then the drawing scale equal. طب ادي 6 سنتي and 6 meter، قال لي ما ينفعش نخليهم زي كده، لازم الاول اغير المتر واخليها سنتي، يبقى نعمل لها باي كام؟ قال لي باي 100. ساعتها هتكون ديت 6 ودي هتكون 600، نعمل لهم simplify divided 6، يطلع معانا الانسر 1 to 100. Question number 38. 2 over 7 equal x minus 3 over 21. أول حاجة عشان نعرف نجيب ال x minus 3 هنعمل cross multiplication. 2 by 21 divided by 7، يبقى نقول كده 2 by 21 divided 7، يطلع معانا الانسر equals 6. طب ال 6 دي يا مستر مكان ال x minus 3، فبسأل نفسي ايه النمبر اللي اعمل له minus 3 يطلع معانا ب 6؟ على طول اصحابي قالوا لي هيكون ال 9، لأن الماينس وديناها الناحية التانية بلس، so it will be 6 plus 3 equals 9. أما question 39 خلي بالك منه، لو طلب منك نجيب الإكس فكنا بنقول 6 by 8 divided by 4، يطلع معانا الأنسر equals 12. أوكي؟ طيب الإكس هنا يا ولاد هنحط مكانها 12، خلي بالك، فبقت 12 plus 2 equals 14. If عادل scored 13 marks from 20، درجة وحشة جدا يا عادل، then the percentage of the scored mark. قلنا لما احب اجيب البرسنتيج لأي حاجة بنعمل ال 13 over 20 by 100%. 13 over 20 by 100%. ويلا بينا نروح نطلع الانسر، يطلع معانا equal 65%.
Question number 41. ABCD is parallelogram. خلي بالك حبيبي، لو اداك الانجل ديت ب 60 degree فعلى طول الاوبوزيت ليها بتكون 60. الاوبوزيت are equal، واللي جنبيها بنعمل 180 ماينس. اوكي، لو حبينا نجيب الانجل اللي جنبيها هنا او هنا نعمل 180 ماينس 60 تطلع معانا كام؟ قال لي 120 اللي هي انجل بي اللي هو عاوز يجيبها. يبقى الاوبوزيت لبعض بيبقوا ايكوال لبعض، واللي جنب بعض الصم بتاعهم بكام؟ ب 180. The number of parallelogram which can obtained here دول يا ولاد بيطلعوا معانا 9. ادي 1 2 3 4 وبعدين ادي 5 6 او 7 8 وبعدين الباراليلوجرام كله يبقى نمبر 9. Question number 43. لو قال لي يا حبايبي diagonals are perpendicular and equal، انهي شيء من دول عنده perpendicular و equal؟ هو الوحيد اللي سكوير عنده حاجتين صح. لكن لو قال لي perpendicular بس كنت هقول له rhombus، لو قال لي equal بس كنت هقول له rectangle، لكن اللي عنده الحاجتين صح بنقول عليه اسمه ايه؟ square. طب the four sides are equal in مين؟ قال لي الرhombus هو اللي عنده four sides are equal. مين كمان عنده four sides are equal؟ قال لي كمان السكوير. Question number 45. If one of the angles of parallelogram will be right. تخيل ان angles بتاعت الباراليلوجرام دي جينا واحدة منهم حركناها وخليناها بقت right angle، ساعتها الشيب ده هيتحول يكون اسمه rectangle. طيب the number of edges of the cube and the number of faces of cuboid. الedges of cube يا ولاد هم 12 edges والfaces of cube هم 6 faces، فمين أكبر؟ طبعا number of edges of the cube. The volume of cuboid، يلا نفتكر الرول بتاعت الفوليوم. الفوليوم عندنا أول رول خدناه كان length times width times height، يعني هنقول 7 times 5 times 2 يطلع معانا الانسر equals كام؟ 70. 48. If the edge length of a cube is 6 centimeter then its volume equal what؟ طالما كيوب يعني side by side by side يبقى لازم يكون معانا السايد، نعمل لهم باي يطلعوا معانا 216. قال لي if the volume of cube is 125. هو مديني الفوليوم، والفوليوم احنا عارفين ان هو سايد باي سايد باي سايد، فاروح اسال نفسي ايه النمبر اللي اعمل له باي اتسلف باي اتسلف 3 مرات يديني 125. يا ترى مين؟ قال لي يا مستر ال5، يبقى 5 باي 5 باي 5 equal 125. طب انت كنت عاوز تجيب السايد؟ قال لي لا انا عاوز اجيب البيز اريا، او البيز اريا بتاعته سكوير، يعني هنعمل السايد باي سايد، يعني 5 باي 5 equal 25 سنتيمتر سكوير. يبقى read the question well وركز هو عاوز منك ايه بالظبط. Question number 50. A wooden box in the form of a cube. Its external volume it's 100. Its capacity it's 729. Find the volume of wood of the box. طالما مديك الاكسترنال فوليوم ومعاك الانترنال اللي هو الكاباسيتي ده الانترنال وعاوز اجيب الوود اوف ذا بوكس، فكل اللي انت بتعمله بنعمل ال 1000 minus 729 يبقى ال 1000 minus 729 equal 271. يلا بينا نفتكر اللتر فيه كام سنتيمتر كيوبيك؟ برافو عليكم فيه 1000. طب لو حبينا نعمل تشينج من المتر كيوبيك للديسيمتر كيوبيك قال لي نعمل لها باي 1000 يطلع معانا الانسر ليها 300. Question number 53. The sum of measure of any two consecutive angle لسه قايلين لو انا معايا باراليلوجرام التو consecutive angle يعني الانجلز اللي جنب بعض السم بتاعهم بكام؟ قال لي ب 180 يا مستر. اوكي. Description of this pattern. يلا نشوف الباترن ده بيعمل ايه. عمل triangle circle square then triangle circle square يبقى اللي بعده هيكون triangle circle square. Question number 55.
If the volume of cuboid is 400 centimeter cubic and its base with length 8 and width 5, find the height. ما ننساش حبايبي كنا بنعمل الرول عندنا الفوليوم وهنا اللينث والويدث والهايت. فلما اقول لك تجيب الهايت تقول لي يا مستر يبقى احنا هنعمل الفوليوم divided by length times width، يطلع معايا الانسر equals 10. حبينا نعمل تشينج من السنتيمتر كيوبيك للمليمتر كيوبيك، من السنتي للملي في ما بينهم 1000 عشان ديت كيوبيك، so the answer will be 4250. طب لما يجي لي حبايبي question 57 يقول لك A B C D is parallelogram، لو سمحت ارسمه واكتب الليترز in order. يعني يقول لك A B، السي لازم تيجي بعد البي على طول وبعدين هنا الدي. اوكي، يبقى A B C لازم السي تيجي بعد الايه البي على طول. لو قال لك انجل ايه عندنا في 50 ديجري هتبقى انجل سي اللي قدامها. انا كده خدت بالي اللي قدامها تطلع بكام هي كمان؟ قال لي 50 ديجري زيها بالظبط. اوكي. question number 58. لو معانا يا مستر 4.6 liters equals how many milliliter؟ احنا عارفين يا حبايبي ان اللتر فيه 1000 ملي لتر. يلا اكتبها عندك في النوت بوك اللي احنا اتفقنا عليها عشان تسجل البوينتس دي عشان هتحتاج تراجعها تاني قبل الامتحان. يبقى 4.6 باي 1000 يطلع معانا الانسر equal 4600. وكلنا عارفين ان الديسيمتر كيوبيك هو اللتر، يعني 12 ديسيمتر كيوبيك تطلع زيها زي 12 لتر. فنحب يا حبايبي نغير من السنتيمتر كيوبيك لللتر، نعمل ايه؟ برافو عليكم، بنقول هنعمل divided 1000 يطلع معانا الانسر equal 16 liters. question number 61. from the descriptive data is. لو انت فاكر حبيبي الديسكريبتيف داتا اللي احنا اتعلمناهم، الديسكريبتيف هو اي حاجه بنتكلم فيها بالليترز اجابتها تكون ليترز. فالبلاد سبيشيز اللي هو نوع الدم بتاعك ده هو الديسكريبتيف داتا. طب الهايت ديسكريبتيف داتا اقول له لا، الهايت ده بيكون نمبر والويت بيكون نمبر والايج نمبر، يعني كل دولت كوانتيتيف. الوحيد اللي عندنا ديسكريبتيف هو البلاد سبيشيز. 62. from the quantitative data is favorite color ولا name ولا الايج ولا blood type، يعني بدور على الحاجه بتاعتها اللي الانسر بتاعتها بتكون numbers، هي مين؟ الايج. طب 63 is not a quantitative data. is not مين في دولت؟ مش الانسرز بتاعته ما بتطلعش بالنمبرز، الفيفوريت كولر يا مستر. اوكي، لكن الباقيين الاريا والفوليوم واللينكس كل دول بيطلعوا معانا numbers. 64 the following data are descriptive except، خلي بالك بيقول لك كلهم descriptive ما عدا مين؟ قال لي ما عدا الايج. خلي بالك يا ولاد الكويشن دوت مشهور جدا في الامتحانات، لازم يجي لنا منه كويشن في الاكزام ان شاء الله. all of the following data are quantitative except، كلهم quantitative except مين؟ مين في دولت هو الديسكريبتيف عندنا؟ قال لي البيرث بليس. 66 if the values in the frequency distribution lies between 40 and 90 then the range the range. طب الرينج يا ولاد كنا بنعمل فيه ايه؟ مستر محمد كان بيقول لنا ناخد ال greatest minus the smallest يطلع معانا الانسر equals 50. Okay, 67 the range of the values 3, 8 to 5. A range, so we'll take the greatest minus the smallest. So it will be 8 minus 2 equals 6. 68. The range of the values 50, 90, 35 and 20. يلا نجيب الرينج ازاي؟ برافو عليكم، هنعمل 90 minus 20 اللي هو greatest minus the smallest يطلع معانا الانسر equals 70. If the marks of 60 students in one exam are 29, 33, 57, 40, 36 and 49 then the range. نجيب الرينج ازاي حبايبي؟ ندور على الجريتست عندنا اللي هو مين؟ قال لي ال 57 يا مستر. طب والسمولست يا ترى ال 40؟ لا 30 30 لا 29
هو أصغر واحد فيهم، ونروح نبدأ نعمل لهم minus، يطلع معانا الأنسر equal a 28. The last question: if the range is 40 and the length of the set is 5, then the number of sets. بنحب نجيب النمبر of set حبايبي، كنا بنقول ان احنا بنعمل الرينج divided by length of set. length of set يعني هنقول 40 divided by 5 يطلع معانا الانسر equals 8. وكده حبايبي نكون خلصنا part 1. لو عجبك الفيديو اكتب لي في الكومنت يلا يا مستر عاوزين بارت 2. اكتب لي في الكومنت يلا واعمل شير لاصحابك للفيديو الجميل دوت، وانتظر مني ان شاء الله بارت 2 قريبا. كمان هتكون كويستشنز مهمه جدا. بعد ما خلصنا خلاص اللي تشوز هناخد افكار تانية وانواع تانية من الكويستشنز اللي ممكن تيجي معانا كمان تانية في الامتحانات. انتظرونا ان شاء الله. See you again in the new video with you Mr. محمد النادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.